السلام عليكم. احنا هنتكلم عن الكوين اوبريتد واشنج اند دراير ماشين. ممكن نكون قاعدين في دورمز او في بيلدينج وما فيهوش غسالة جوه الشقة، بس موجود في البيلدينج، وغالبا دي بتبقى اوبريتد بالكوينز. فاحنا هنتكلم على كام نقطة كده. أول نقطة وأهم نقطة، منين نجيب الكوينز دي، منين نشتريها أو منين نغيرها. أم، احنا في حاجة اسمها كورتر رول، يعني اكيد يعني في ناس عارفينها، بس بتكلم على الناس اللي هم لسه مش عارفين. دي بتبقى رول كده من الورق وجواها كورترز. طيب دي ايه ميزتها؟ ميزتها حاجتين. اول حاجه ان احنا مش عايزين نضايق الناس، مش هنروح بقى الناس وبعدين ايه كل شويه ايه الله يكرمك فكيلي 2 دولار، هاتيلي بيهم مش عارفه ايه، فكيلي 4 دولار، ونقعد نعد ونضايق الست. فحرام، مش عايزين نضايق حد. فدي بنقول لها يا ستي هاتي لي كورتر وتديكي الكورتر وخلاص. تاني ميزه ليها بقى، ميزه لينا احنا، ان الكورتر دول دي نقدر نقطع منها حته حته حته، فبنبقى شايلينها معانا وت لاستس فوريفر. يعني دي ب10 دولار، يعني الدولار فيه 4 كورتر، يعني دي فيها 4 فيها 40 كورتر. وبدل ما بندفع 10 دولار بندفع 10 دولار ومعاها 25 سنت أو 1 كورتر، يعني بندفع 10 دولار وربع وناخد دي. طبعا 10 دولار تمن الكوينز، والربع تمن الورقة دي. طيب منين الاقيها؟ بنلاقيها في اي بنك، لو البنك بتاعك او البنك مش بتاعك. وممكن اي بنك برضو لو انت مش عايزين الكورتر رول وقاعدين مؤقتا وعايزين مثلا تغيروا 4-5 دولار، ماشي. انا بتكلم لو حد هيفضل في مكان فترة بيستخدم الكوينز او الكوين اوبريتد واشنج ماشين. اي بنك، اي مكان. انا شخصيا يعني دي من المكان اللي بيبعت فلوس. يعني في كده شركات بتبعت فلوس لمثلا بلد تانية او حاجة، او من مكان بيغير عملة، او من لا، الكورتر رول من الثلاث اماكن دول بس. لكن لو احنا عايزين نغير كورترز، لو عايزين كوينز عادية، آم، منين بقى؟ منين؟ اول حاجة بتيجي في دماغك الناس اللي حواليك. انا مثلا ساعات ببقى عايزه اغسل وما عنديش كوينز، ما عنديش فضه، فبخبط على البنت اللي جنبي في الدورمز، يعني حبيبتي، اديني ربع 1 دولار وانا برجعه لك عادي. دي اول حاجه. بنروح نشتري اي حاجه او ما نروحش نشتري، ممكن نفك من اي حد سوبر ماركت وحاجه. طب لو سمحت ادينا ال2 دولار دول فضه. يعني بنقول له 2 سنجلز، اللي هو يعني 2 دولار عايزينهم كوينز. او بنعمل حركة برضو يعني صايعة شوية. بندخل في الفينتنج ماشين، اي ماشين اللي هي بتاعة البيبسي والحاجات دي، الحاجة الساقعة، بندخل مثلا 2 دولار وبعدين بنلغي الاوردر، فبينزل فضة غالبا يعني. what else. yeah this is mainly the places، دي الأماكن اللي احنا ممكن نلاقي فيها فضة، سواء رولز أو مش رولز. طيب ايه كمان؟ ايه كمان؟ مع الكوين اوبريتد واشنج ماشين، الكوين اوبريتد واشنج اند دراير ماشين، or دراير سوري. عندنا دلوقتي في غسالات بيبقى مكتوب عليها HE او هاي efficiency، وفي غسالات ما بيبقاش مكتوب عليها. بس لو عرفنا او لقينا مكتوب على غسالة HE او هاي efficiency، لازم، انا مش هقول يستحسن، انا هقول لازم ان احنا نستخدم ديترجنت او مسحوق غسيل مكتوب عليه هاي efficiency. ليه بقى؟ لان احنا ما استخدمناش ال HE او الهاي efficiency، الغسالة هتتأثر وبعد فترة هتبوظ. فلو لقينا مكتوب HE او عرفنا ان هي HE، نستخدم هاي efficiency detergent. ايه كمان ليه علاقة؟ لو احنا بقى قاعدين في بيلدينج اصلا ما فيهوش واشنج ماشين، لا كوين اوبريتد ولا اي حاجة، فهنضطر ان احنا نروح للاندرومات بره البيلدينج، بره العمارة، بره الدورمز، عشان نغسل هدومنا. طيب ايه التبس بقى؟ التبس اول حاجة ان قبل ما نروح لازم نكون بلان احنا هنقضي الوقت ازاي، لان مثلا ممكن تاخد لك 45 ساعه 45 دقيقه بتغسل وبعدين تحطها في الدراير، وممكن اصلا
يا لأ مش هتبقى زحمة للدرجة، يعني لمّا رُحت يعني في عنده حاجات كتير. فطيب أنا هاحط الهدوم وبعد كده هاروح مثلًا أعمل shopping وبعدين أرجع أحطها في الدراير وبعدين أرجع تاني. ده الplan قبل ما أروح. لازم نكون واخدين معانا الdetergent لإن لو استخدمنا الdetergent بتاعتهم بندفع أكتر، يبقى معانا الشنط بتاعتنا لو محتاجين شنط علشان برضه لو استخدمنا الشنط بتاعتهم بندفع أكتر. ما نختارش إن هو يساعدنا، نختار في حاجة اسمها self service إنه معلش يعني إحنا يعني معلش يعني إحنا مش صعب إن إحنا نحط الهدوم وبعد كده نطلّعها وبعدين نحطها في الدراير يعني، ممكن نسألهم لو في حاجة مش عارفينها. طيب دلوقتي إحنا عندنا لا قدّر الله في option إنه أو يعني مش option هي زي guidelines كده. بعد الشر لو حد عنده bed bugs اللي هي البق أو شاكك إن هو عنده bed bugs، في الحالة دي يعني لازم نغسل في غسالة نبقى متأكدين إنها درجة الحرارة بتاعتها عالية وكفاءتها عالية. لو إحنا معناش فلازم هنروح لمغسلة برّه أو laundromat نغسل برّه. يعني البيت باجز لازم، وممكن أعمل لكم يعني فيديو عن البيت باجز لأنها بتبقى ساعات endemic في بعض الأماكن يعني. آمم، طيب في إيه تاني عايزين نقوله؟ بالنسبة لتشغيل الcoin operated washing machine في حد كان يعني في واحدة كانت طلبت مني إني أوريها الcoin operated washing machine، بس هي it's straight forward. هي التركة الوحيدة كانت الcoins. الwashing machine زي أي washing machine، إحنا في slots كده بنحط فيها الcoins. اللي عندنا مثلًا $1.50 للwashing machine ودولار يعني 4 coins للدراير، وبتختار عادي الcycle والtemperature والحاجات دي زي أي washing machine تانية، ومسحوق وكده وبنحط الغسيل، مفيهاش أي حاجة مختلفة عن الwashing machine العادية. فمش محتاجة إن أوريها لكم، هي كانت المشكلة كلها في الcoins. في حاجة أنا بصراحة يعني إيه اخترعتها. هو في أصلًا اللي هو الباسكت ده بتاع الغسيل في منه بيكون جاي كده معاه إيه، حاجة نحط فيها بقى الdetergent نحط فيها whatever. فلقيتها غالية، فطبعًا أنتم عارفين إن أنا minimalist ما باحبش أصرف فلوسي في حاجات كده على الفاضي، فاشتريت الباسكت بتاع الغسيل العادية جدًا، ودي كانت عندي المفروض إن هو كانت جاية مع حاجة تانية بتحط فيها الموبايل، فحطيتها في دبوس باحط هنا الcoins. لمّا آجي بقى أغسل ما اقعدش أدوّر فين الcoins فين مش عارفة إيه، هنا باحط الغسيل وباحط كمان البتاعة دي الجيركن بتاع المسحوق، فيفضل موجود جوّه برضه لمّا آجي أغسل خلاص في الجيركن جوّه، في الcoins، لو في أي حاجة تانية عايزين نحطها Clorox whatever كلّه بيبقى موجود مع بعضه علشان ما افضلش رايحة جاية. ودي لمّا نيجي نفتحها نخلّي بالنا الله يكرمكم لإن السلك ده بينُط، وهُم كاتبين على الورقة بس إحنا برضه لازم نأكد. لو إحنا بقى المكان بعيد أوي ففي بتوع يعني باسكت غسيل بتبقى ليها عجل وكده، وبتبقى ليها compartment إن مثلًا ده الألوان لوحده، ده الأبيض، ده مثلًا القطن، ده اللي مش عايز دراير ما يتحطش في الدراير، يعني بيبقى متقسم، بس طبعًا دي يعني عادي يعني نافعين. أعتقد إن أنا قُلت كل حاجة عن الcoin operated washing machine. لو في أي أسئلة ابعتوا لي، لو سمحتوا اشتركوا في القناة عشان توصل لكم الفيديوهات بتاعتي، فأنتم محتاجين تدوسوا subscribe like وshare للفيديو يعني أتمنى. ولو عايزين أي حاجة قولوا لي أتكلم عليها.